السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على نردوا على بعض الناس عندهم double face، عندهم double visage. محرز يسجل، يقول لك محرز هذا وين عجبني، ومحرز كنت باغية كيما هاك. محرز فريق كامل ما يلعبش. محرز ماهوش محرز، ماشي هو اللي يمثل 30 joueur اللي عند مانشستر سيتي. محرز يمثل ال drapeau تاع بلاده ويمثل روحه في الملعب ويخدم خدمته normal. شفنا محرز التغييرات اللي دارهم غوارديولا، التغييرات ما خرجتش على الفريق complet. شفنا العنصرية تاع ذاك النطفة تاع صدقه صدقه، شفنا كيفاش العنصرية تاعو والغيرة والحسد تاعه. يعني ناس هادو، شفنا واحد داير فيديو كيما هو يبغي يضحك عليا، يقول لهم كيما يقولوا فيديو. حنايا انا نفتخر بهدرتي normal، ما نتبع هضره حتى نتلف هضرتي الاولى، ما نتبع لا ديك لا ديك، نهدر normal. قال لهم صعيبة باش بنادم يقعد في المستوى والشخصية. الشخصية انت تهدر على الشخصية، انت عندك شخصية، نتوما عندكم شخصية. انت تهدر على محرز، عندك شخصية. انا مانيش محامي تاع محرز، بصح راني نرد عليك. انت عندك شخصية نتايا؟ لو كان جاتك عندك شخصية تواجه الشعب هكا direct. ما عندكش شخصية، خطره ست الشعب وقاضبه محرز محرز، الناس دير منا محرز محرز محرز. طلعت روح درت فيديو وقلت لهم محرز هذا وين راه عاجبني، هذاك اللي في la Belgique ولا في la Hollande يدير les vidéos، اللي جاي مع جاي يدعم في الفساد، صاحب كمال مهوي اللي قال له طيح كمال مهوي على راسه. عيط له قال له بلي حافظ دراجي هدر ربع ساعة على ال partie والاخرى ولا يعاير في الجواله. الهضرة تاعك عاودها كمال مهوي، طيحته على راسه. لك جيت وليت نتايا نهار الاول وليت دعم في هذا زاتشي ودعم في الفساد، وليت تدعم في انت تقول باللي جزائر كلاوها جزائر، هذا راه فاني كياكل في الجزائر، انت تتبع فيهم، علاك تدعم فيهم، علاك تدعم فيهم. هذا واحد من هذا فاني راه ياكل، انت راك تدعم فيه. ولا انتم عندكم ماكله par étage، تهضروا على الناس par étage في الماكلة. انت تهدر تقول باللي محرز شخصية، ومن محرز دا 2016 دا احسن، دا classé احسن شخصية تاع البرلمان في انجليز وكلش فوطاو عليه، دا احسن شخصية 2016. محرز اذا بغيت تحكم عليه في المقابلة، محرز ما لعب، ماشي ما لعبش، محرز meilleur joueur في l'équipe تاعه contre تشيلسي، فريق تاعو ما لعبش. خطه اللي دارها غوارديولا خطه ما مشاتش في الفريق، ما مشاتلاش في ال partie، خطه اللي دارها ما مشاتلاش. شنا محرز وين بدلها، شنا وين ستليني، شنا وين دار، يعني بدل. خاطش علاه الفريق كيكون نجوم تاعو مبليسين، شنا اغويرو كيف كاين اغويرو، كانت الخطة تبدل. بصح هذه هي المقابلة، خطره خاصة خطره رابح. انت راك في من حيت قلعو ما خسوش حتى اليوم. جيت تحكم على واحد بالخف رديت له الشخصية ولازم niveau اوبلون niveau. بانت لي بلي هذاك تيك شبيله يهدر، بانت لي تيك شبيله ولا داك الزيرو راه يهدر. عندكم كاع عقلية وحده. طب خسر طحت عليه سيمانه 3 ايام، نهار اللي ربح ايفرتون محرز عاجبني وهاكا يلعب ومنا، خسر 3 ايام درت عليه ما عنده شخصية. قلت لهم لازم الواحد كي تكون عنده لازم شخصية قوية ولازم استعد نلعب carré شخصية. انت تهدر عليه، انت عندك شخصية. هذو الناس لما ينتقدوا في محرز، محرز ديروا نهار كيما راه داير، ديروا غير نهار تاعو كيما راه داير. الصحافة كاملة على جال محرز، الصحافة طاحت على ستليني. ستليني راه يهدر، ستيرلينغ راه يهدر، يقول لهم بلي راهم يتهموني بالاخرى. الصحافة يطيح عليه بيحاوزوه مانشستر سيتي، حاميين محرز. الصحافة طاحت على غوارديولا في طوع محرز. ها نتوما كيما قال لك القطة تبدا بولادها، هاو القطة تاكل ولادها. هم مالكم القطوطه، هاو كل واحد ينعى الشيطان ويعرف روحو شا يهدر. partie يخسرها مع مانشستر سيتي. انا واحد من الناس، المهم محرز يدير الوقت في كرعيه، الوقت دايرو في كرعيه، انا يلعب يكون واجد للفريق الوطني الجزائري. هذا هو محرز اللي نخصوه، يلعب titulaire في يكون واجد للفريق الوطني الجزائري. انا نعقل لك نتايا نهار اللي هذا 5 5 تاع رئيس اتحادية 5 5، كي نقول 5 5 هو يعرف، هو راه عارف 5 5 شتاهي. لا والله لا هو راه عارفها 5 5. رئيس اتحادية نهار اللي قال لك باللي رئيس اتحادية يضرب يد بحديد، نعقل انت قلت له مكاش لاعب كبير ancien لاعب طرد كلش، وزاد شي كشبيله ولا يقولوا طرد كلش. خاطر على قلت لك انت عندك عقلية كيما تاع كشبيله، طرد كلش، اقلع كلش. على بالك باللي نتوما قول هاد الاتحادية، على بالكم باللي كنا نعاودو نولو غير الغلام. تعقلوا نهار اللي بغاو يحصلوا في غلام قالوا له بلي راك تربد كراعك ومشاك باغي تلعب وراك تلعبها مبليسي وكلش. وهذا 5 5 رئيس اتحادية 5 5 راح رسل لطبيب نابولي دار تبهديله، راكم عاقلين عليها مش راكم عاقلين؟ هذه اتحادية تاع مشاكل، تاع مشاكل، وغادي تنوض مشكلة وحده اخرى، عقلوا عليها. غادي تنوض مشكلة ما بين شو غادي يدير هذا ال président تاع الاتحادية، غادي ينوض مشكله وحده اخرى في الصحافة وتخدم والاذاعه تسقى باطل. غادي ينوض مشكلة ما بين مدور وزعيم، ما بين مدور وزعيم تاع النابه، ومن بعد ينوض مشكلة هو كيما هكا. هو هذا رئيس اتحادية 5 5، قسما بالله العلي العظيم لا راه يبيع ويشري يا ودي، راه داير تشرح داير. وهذاك سعداوي الحمد لله يا ربي، الهضرة اللي كنا نهضروا فيها راه هضرها ابراهيم شاوش. كنت نقول لكم باللي روحوا للقهوة تاع سعداوي، شوفوا les arbitres، les présidents، les comités، الصحافة كاع يدوروا في ديك القهوة تاع الشيشة. الحمد لله يا ربي، البارح راه هدرها ابراهيم شاوش، هو مشكور، هو مشكور. خاطر كي كاين واحد الامور كنا نهضروا دروك mais قوات الهضرة على هذه القهوة تاع الشيشة، وكنت نكشف فيها، وكنت نقول لكم باللي القائمة تاع l'équipe nationale في الشيشة تنشاف normal يهضروا. والله العظيم تامنوا باللي القائمة تاع l'équipe nationale، القيمة تاع l'équipe nationale وين هودت؟ على بالك يقلبوا هكا ورقة يقولوا هذيك، كل واحد يقرا يشوف شحال، يقولوا هذا عيط له، هذا لا عيط له، هذا. والله العظيم mais ما كناش، mais كنت نكشف فيها والناس ما كانتش مامنتني. دروك مين كشفت دروك كاع الناس على بالهم ولاو يدخلوا لداخل كسموها l'arrière-boutique. ودروك وين راهم يروحوا يجمعوا؟ غادي من بعد تسمعوا ناس تهدر فيها، راهم يروحوا يجمعوا في الفيلا اللي كانوا كاريينها الكراس. كانوا دايرين بلي الكراس غادي يقعد هنا في الجزائر، بلي هما يحكموا من الكراس، ما ولاش يقعد دقيقة، ولا يجي في التربص مع اللي يجي مع الجواراوي ولا مع الجوار، des fois ولا يجي مور الجواره. باش ندخلها لكم ليه، راهم يروحوا يجمعوا في الفيلا في الشراقه اللي كانوا كاريينها كيسموه الكراس، خاطر ال contrat تاعو تكمل الى مور Coupe d'Afrique. كي تكمل Coupe d'Afrique تكمل ال contrat تاع ديك الفيلا اللي راهم كارينها، راهم يروحوا يجمعوا فما دروك ça y est كشفت قهوة تاع الشيشة، قهوة تاع الشيشة. بصح مازالوا les présidents فماك عند سعداوي 5 5 مع راكم عارفين، مع 5 5 هو اللي متكلف بكلش، هو اللي متكلف بكلش. باش ندخلوها لكم ليه بريساكم. وخطره كي تبغي تهدر خطره هضروا هذه الهضره، ما تروحش تهدر على محرز. محرز راه بعيد عليك، محرز راه بعيد top niveau هذاك ما تهدرش عليه. محرز حاجه ما تبقاش تهدر على محرز، راك فاهمني خويا؟ هذا هو ذاك طريطري ولا ما كيسموه، والله ما اسمه، طريطري ولا ما كيسموه، غانيه ولا ما كيعيطوا لها غانيه ولا ما كيسمي روحه. حنايا هذه تبقاش دير حاجه تاع جهويه وحاجه منها ساعة خطيك. اهدر على ذا الصح، اهدر على الكشفه تاع البارح تاع الاخر، ال tirage تاع الكاس الجمهوريه تعاود ربع خطرات. واحد شتو داير لي commentaire قال لي لا، قال لي سطيف طاحت مع مديه. يا ودي مانيش نقول لك، قلت لك طاحوا الاولى ما بغاوش يلعبوا، امنوا بلي ما بغاوش يلعبوا، ما بغاوش يلعبوا. انا جبت الرسمي من الداخل، فيها زين عامر كمال مهوي، كاع الصحافه فماك، كاع الصحافه فماك. علاه تلاقاو مع les présidents يبيعوا لهم الجواره ويدوا جواره وكلش. زين عامر راه مطرد، راه مطرد من السوناطراك، مطرد من المجال الصحافه. شا كان يدير في سيدي موسى؟ هذه هي صحيتو، ربي يحفظكم وتحيه الجزائر.